لما يجي حدا ويقلك إذا بتتركني بموت، هو عن جد بيموت. بس كيف؟ رح يموت من جوا. هو ما رح يرجع مثل الأول، ولا حتى بيرجع يضحك مثل ضحكته القديمة. حكيه بيصير قليل، بيسرح كتير، بيكون قاعد مع ناس، بيصير يسمع بس ما بيركز بالحديث. بحس حاله وحيد، ما حدا موقف جنبه. ولما يجي حدا يسأله فيك شي، برد بكل برود: لا ما فيني شي، عادي. لأنه ما حدا من الناس رح يفهمه. بيكون في حكي كتير بده يحكيه، بس بيضل كاتمه بقلبه برغم القهر والوجع اللي هو حاسس فيه. لأني هو بيعرف إنه ما حدا رح يفهمه أو يحس بالوجع اللي هو عم يحس فيه.